ننقل على رجل الكادر الإخواني الكبير أستاذ صبحي صالح. أستاذ صبحي صالح هو مش عيب، كان عسكري متطوع في القوات المسلحة، وربنا أكرمه ترقى لرتبة صول، ثم خرج من القوات المسلحة. أنا مش هقول خرج ليه، ولكن هو ما استقالش، خلوا بالكم، ده هو أخرج من القوات المسلحة، وليست لأسباب سياسية ولا دينية. يلا يا عم، عشان ما حدش يقول لك ايه ده تلاقوه الأم الإخوان فمشوه، لا. الراجل وهو صول الحقيقة مكافح، وأنا بحترمه وبنحني له احترام. قال لك أذاكر، هو كان معاه الإعدادية، فذاكر وخد ثانوية عامة ودخل كلية الحقوق، وما خلص خد ليسانس حقوق وهو في الجيش، وبعدين تم استبعاده من القوات المسلحة، فخرج عمل محامي سليم وعمل فيها زعيم سياسي وانضم للإخوان المسلمين. يقوم المجلس العسكري الله العظيم، ما هي حاجات تهبل، يقوموا يروحوا يجيبوه عضو في لجنة صياغة الإعلان الدستوري. يا سلام يا سلام، بلاش. النهارده هو ضيف على الجريدة الأمريكية اللي احنا زعناها ايه، نيويورك تايمز ولا ايه يا استاذ عايز؟ الجريدة الأمريكية اللي احنا قلناها نص صفحة، ويتحدث عن الاقتصاد ويتحدث. طب تعال بقى يا عم الدكتور، يا عم الأستاذ صبحي، تمام، بعد إذنك، جريدة ايه؟ بوليس الأمريكية. أولا الكلام اللي انت قلته ده، انت باين انك بتسمعني وسمعت برنامج حزب مصر القومي وهو بيتذاع في المؤتمرات عن الزراعة والاهتمام به، وكيفية أن تكون الزراعة هي قاعدة الانطلاق في مصر، فكررت الكلام. مسامحك يا سيدي، مفيش مشكلة. خلي بالك الكلام ده ما كانش بيتقال قبل أنا ما أقوله. ليه؟ لأن كل واحد بقى عايز يوضح للناس إن هو واد بقى محزلق، واد من العلماء ومش عارف إيه، فيتكلم عن حاجات الناس مش فاهماها. يقوم يقول لك إيه؟ اقتصاد المعرفة. لابد أن يلعب اقتصاد المعرفة دورا هاما وحيويا ورئيسيا من خلال مستقبل الاقتصاد المصري، حيث أن اقتصاد المعرفة سوف يوفر لمصر سنويا بما لا يقل عن 50 مليار دولار. الكلام ده اللي بيقوله الإخوان. طبعا الناس قاعدة مش فاهمة يعني اقتصاد المعرفة. يا اخوانا، اقتصاد المعرفة لا يصلح لنهضة اقتصادية سريعة في مصر، لان انا ما عنديش الكوادر اللي هتتبنى شغل اقتصاد المعرفة. تعرفين ايه اقتصاد المعرفة؟ اللي هو استغلال الكمبيوتر والميزة النسبية في البرمجيات الى اخره من موضوعات منصوص عليها في اتفاقية منظمة التجارة العالمية، اللي انا بسميها قاموس ودستور الماسونية العالمية. اتفاقية منظمة التجارة العالمية